السلام عليكم واهلا وسهلا للمشتركات الحدقات في القناة ديالي، ومرحبا الف مرحبا للمشتركات الجديدات، ومرحبا ايضا للزائرات حتى هما الا بغاو يشتركوا معايا بكل فرح وسرور. وهذا في هذا اليوم ان شاء الله بغيت نفرحكم بهذا ال dessert الحلو بحال كلامكم اللي هي طرطة ال fraise او الفراولة، وكتوجد في 5 دقائق وبدون جيلاتين، وهي طبيعية، كل القوام اللي فيها طبيعية. 2 بيضات مكمولين وجوج اصفر البيض ونص كيلو ديال الياغورت او 4 الحكات ديال 125، و4 معالق ديال مايزينا والسكر، هاد 4 ولا 6 اللي كيعجبو الحلو. غادي نضيفوهم ل4 كيلو ديال الفراوله ال fraise، واخا ما موجوداش كتكون congelée مجمده. وهاد القالب ديال 24 سنتيمتر في القطر. وهاد الكيكه ديال ديك النهار اللي شاطت لي وحده من الطرطه ديال عيد الميلاد سعيد. ودابا كنضيف البيض، الياغورت الطبيعي، وهذه غادي نطحنها دابا من بعد ما بقات واحد ربع ساعة كترقد في السكر. وكنضيفو يعني كنسميها الصوص ديال الفراوله ال fraise. كنضيف 4 المعالق كبيرة او معالق حساء. كنعصر واحد البرتقاله وكنخلط معاها confiture المربى ديال المشماش باش نفزق بها هاد الدائرة ديال الكيك. وكنخلطو بهذيك الخلاط اليدوي كله فوق النار. الا كانت قاصحة ولا شي حاجة يمكن تضيفوا له شوية د الحليب. دابا هي كتبقى ثانية، وغنبقى ندورها بحال هاد الشكل باش كتجي ملساء، ونغطيوها بال film alimentaire ونخليوها نصف ساعة باش كتبرد، ونديروها في المبرد يعني العادي. وملي كنخرجوها كنعملو مع فوق منها المربى ديال ال fraise وديك الفواكه البرية، ونغبروها واحد شوية بالسكر ال glacé بحال اللي كطيح عليها شوية الثلج. وهاد الفواكه كتكون برية وشتويه. وهادو هما ديال لائحة المقادير ديال décoration ديال التزيين ب4 لغات. ونكملوا الفيديو ديالنا. هاد la sauce هادي لذيذة بزاف بزاف، وهاد الطارطه حلوة وما فيهاش لا جيلاتين لا والو، كلشي المواد اللي فيها طبيعية منعشه وفيها الفيتامينات. وكنتمنى ان شاء الله هاد ال dessert يوصل لكم وتجربوه. والفواكه اللي بغيتو، ماشي ضروري زعما حتى يكون عندكم الفراوله ولا شي حاجة، اي فاكهة اللي عجبتكم، فاكهة حمراء. وان شاء الله نتمنى في هذا اليوم ان شاء الله انا غير بغيت نفرحكم بهذا ال dessert الحلو بحال كلامكم الحلو، وكتوجد في 5 دقائق سهلة. وكنتمنى تمتعوا بهذا الفيديو ديالي. وان شاء الله اللي ما اشتركش معايا الزائرين والزائرات، وإلا عجبهم يشتركوا معايا، وانا غادي ان شاء الله نزيد لكم اكثر فاكثر من الفيديوهات السهلين بالمكونات في متناول الجميع. وكنتمنى ان شاء الله فرجة ممتعة، والى اللقاء.